تخيل وانت قاعد دلوقتي فجأة يظهر كوكب تاني في السماء، بعدها بثواني يخبط في الأرض. الصدمة دي هتولد طاقة تعادل انفجار 100 مليون قنبلة نووية. خليك معايا عشان أقولك بالترتيب 4 مراحل مرعبة هتحصل للأرض بعد الاصطدام. أول لحظة هي لحظة النهاية لمناطق كاملة. كرة نار عملاقة هتتكون وتتبخر مدن وشعوب في ثواني. الأرض نفسها هتتهز وكأنها خرجت عن مدارها، وبعدها على طول الزلازل تبدأ تتسابق. قارات كاملة تتشقق ومعاها تسونامي بارتفاع ناطحات السحاب هيضرب السواحل ويبلع ملايين البشر. لكن الكارثة لسه ما خلصتش. الغبار والدخان اللي هيطلع من الاصطدام هيغطي الشمس كلها. هندخل في شتاء عالمي، سنين طويلة من البرد والظلام، لا زرع ولا حصاد. مع الوقت بدون شمس ولا غذاء النظام البيئي بينهار والحيوانات بتموت. الإنسان نفسه بيختفي من على الكوكب. كل الحضارة اللي بنيناها في آلاف السنين بتنهار في شهور. يعني بسبب كوكب واحد بس الأرض كلها هتمر ب4 مراحل هتوصلها للنهاية. لو ده حصل فعلا، تفتكر العلم ممكن ينقذنا ولا مفيش أمل؟